هل تركيا دولة إسلامية فاتحة أبوابها لكل المسلمين والعرب؟ أم دولة عنصرية عم تطرد اللاجئين وشعبها يكره الأجانب والعرب تحديدا؟ أي واحدة من هي الجملتين هي الأصح وتعبر عن الواقع؟ والأهم، هل تركيا ما زالت تصلح للعيش بالنسبة للأجانب أم أنها ضحية مؤامرة؟ خلونا نجاوب على كل هالأسئلة بالإجابة على سؤال رئيسي وحيد: هل تركيا دولة عنصرية؟ يلا معي. بحب أقول لك بالبداية في كتير تفاصيل دقيقة ومهمة جدا بهذا الفيديو، بعتقد أنه ممكن ما تسمعها بأي مكان آخر لسبب بسيط، هو أنك عم تسمع الآن من شخص صحفي عنده خبرة صحفية 11 سنة وأقام في تركيا 11 سنة، وبالتالي بعتقد أنه كتير تفاصيل رح تكون بتهمك إذا كنت مهتم بتركيا. هلأ السؤال الأساسي اللي حكينا عنه بيتطلب انه نحكي عن 4 نقاط اساسيه، عد معي وخليك معي لحتى لما نخلص عد هي النقاط نوصل للخلاصه المهمه. اول نقطه لازم تعرفها، ويمكن اي حدا اقام بتركيا على الاقل لمده سنه اكتشفها بنفسه، هي انه التركي عنده مشكله عامه مع كل ما هو اجنبي. ولما بنقول كلمه اجنبي ما بنقصد فقط يعني غير المواطن او السائح او اللي اجى واقام في تركيا كلاجئ او حتى كمتقاعد إلى آخره. في تركيا هناك مشكلة عند المواطن التركي تجاه كل ما هو أجنبي، بمعنى عنده خوف، عنده فوبيا من كل ما هو أجنبي. حتى في المدينة الواحدة إذا شخص ما بيعرفه يستحيل أنه يعطيه الثقة ويأمن له. حتى على مستوى الجيران، لما بيجي جار جديد وبيسكن في البناية مثلا، الجيران بيكونوا متخوفين منه لحد ما هو يبادر ويعزمهم ويجوا يزوروه، بتبلش هون تفك العقدة، لكن العقدة موجودة وبشدة. هاي النقطة مهمة جدا ومؤسسة لكل ما سنذكره لاحقا، مو لحتى نبرر العنصرية بشيء مرضي أو فوبيا أو أي الإنسان بيكون معذور بسبب أنه هاي الفوبيا خارج إرادته، لا لا، لكن هي رح تكون قالب موجود في كل مرحلة من المراحل اللي حنحكي عنها لاحقا. النقطة الثانية اللي تقريبا كل الناس بتعرفها هي أنه الشعب التركي شعب عنده نسبة القومية أعلى من الشعوب الأخرى. ما فينا نقول أنه هو شعب قومي لأنه كل الشعوب بتحب نفسها وبتنظر لنفسها بتقدير أحيانا زيادة عن اللزوم، لكن الشعب التركي عنده مبالغة مقارنة بكل دول العالم في تقدير نفسه، عنده شعور قومي كبير جدا يتحول لأشكال عنصرية في بعض الأوقات. هذا عم بحكي أنا بالأحوال العامة بشكل عام. الشعب التركي عنده شعور مبالغ به جدا جدا من القومية، ويتحول إلى ممارسات عنصرية في بعض الأحيان، سواء من قبل أفراد ولا من قبل مؤسسات ولا حتى من قبل الدولة في بعض الأحيان، مهما كانت الانتماءات والتيارات اللي بتنتمي لها الحكومة. الآن بدأنا ندخل بالنقاط يلي متعلقة بالسنوات الأخيرة. سياسات الحكومة تجاه اللاجئين والأجانب بشكل عام أججت الشعور العنصري لدى الشعب التركي، أو خلينا نقول لدى قسم من الشعب التركي. كيف سياسات الحكومة أثرت؟ البعض بيعتبر أنه الحكومة بالعكس كانت جيدة وكريمة جدا مع اللاجئين ومع الأجانب في السنوات الأولى. هذا الكلام صحيح، لكن احنا تعليقنا مو بس على انه هل كانت السياسه جيده تجاه اللاجئ او لا، هل كان في اداره حق صحيحه ومناسبه وتتجنب كل المشاكل لملف اللاجئين وملف الاجانب بشكل عام في تركيا، ابتداء من وصول اول دفعه لاجئين وحتى اللحظه. انا بتقديري الشخصي، وربما رح تلاقوا نفس الخلاصه وصلوا لك كثير من المعنيين والمهتمين بالملف التركي، كانت سياسة متخبطة جدا قائمة على التفاوض والمساومة مع الأطراف الأخرى أكثر من كونها مبدئية. التخبط اللي عم نحكي عنه إن كان في البداية استقبال وترحيب للاجئين وحتى توسيع الدائرة للأجانب والعرب تحديدا. طبعا العرب تحديدا اللي تم استقبالهم كانوا بالفعل إضافة كبيرة جدا للاقتصاد التركي، لأنه معظمهم جاءوا إما متقاعدين معهم أموالهم حابين يعيشوا بتركيا ويصرفوا من أموالهم، وليس ما هن هؤلاء الأشخاص اللي جايين يدوروا على عمل. بالعكس، إما هو متقاعد جاي يصرف من أمواله أو جاي يستثمر أمواله ويفتح مشروع. والكثير شفتوا الكثير من المشاريع اللي افتتحت في تركيا الاستثمارية مولها عرب، حتى على صعيد الطفرة العقارية العمرانية، بناء المشاريع السكنية والمجمعات. خلينا نقول ما لا يقل عن 30%، ربما حتى أكثر في بعض التقديرات، تمويل هاي المشاريع جاء من أموال عربية، وتسويقها كان يعتمد ويركز كثيرا على الأسواق العربية. كثير من المشاريع راحت للدول الخليجية للدول العربية وصارت تسوق لنفسها لحتى تجي الناس وتحط أموالها إما تشتري لتسكن أو تشتري لتستثمر ترجع تبيع. فبالتالي المبدئية نحن اللي عم نحكي عنها ما
موجودة، نحن عم نحكي عن مصلحة. فهل كانت الحكومة عم تدير ملف اللاجئين من ناحية والأجانب والعرب تحديدا من ناحية بمبدئية أم بمصلحة؟ لا، بمصلحة. هل هاي المصلحة كانت متسقة طول الوقت؟ لا طبعا. لذلك نحن عم نقول كانت سياسة متخبطة ومتخبطة جدا. النقطة الرابعة لها علاقة باقتراب انتخابات 2023. ما قبل 2023 يعني تقريبا قبل انتخابات 2023 بنحو عامين أو 3 أعوام كانت السياسات الحكومية تجاه ملف اللاجئين والأجانب تتجه نحو التشديد بشكل متسارع. مع آخر سنة كانت الأمور وصلت مرحلة الذروة. الآن البعض ممكن يعتقد أنه من حق الحكومة أنه ترجع تشدد وتحمي بلدها وتستجيب لتطلعات شعبها. كل هذا الكلام ما عليه غبار أبدا، لكن السؤال: هل أخذت الحكومة بعين الاعتبار الوصول لمرحلة الانتخابات والدخول في بازار الانتخابات والمساومات عندما بدأت سياستها تجاه اللاجئين والأجانب والعرب تحديدا في تركيا؟ هذه نقطة. النقطة الثانية: هل من حق الحكومة أنه تنتهج سياسات قائمة على نقض العهد وقائمة على يعني إدخال الآلاف ربما عشرات الآلاف من الأشخاص في حالة ظلم واضطهاد منظم أو حتى عشوائي من أجل التراجع عن سياستها السابقة؟ نعم تستطيع. يعني كل دولة في العالم تتخذ قرار أو تسن قانون قررت فيما وقت لاحق أن تتراجع عن هذا القانون أو تلغيه. الآن الأشخاص اللي استفادوا من هذا القانون في مرحلة ما وبنوا عليه ربما مستقبل حياتهم، تعليم أبنائهم، استثمارات وأموال في البلد اللي فيه هذا القانون، الآن عند إلغائه دائما في معظم دول العالم ما بيكون في أثر رجعي لهذا الإلغاء. يعني أنت جيت مثلا استفدت من الإقامة العقارية، اشتريت عقار في تركيا، قيمة العقار اللي لازم تشتريه لحتى بحق لك تاخذ إقامة عقارية كان 75 ألف دولار. فهذا القانون كان في تركيا. الآن من فترة قريبة من شهور تم رفع هذا الرقم ل 200 ألف دولار. طيب اللي إجا على مبلغ ال 75 ألف دولار واشترى عقار، أسس حياته في تركيا ودخل أبنائه المدارس التركية وتعلموا اللغة التركية وانتقلوا حتى الجامعات، يعني بعد سنوات من هذا الأمر تم رفع القيمة المطلوبة للعقار ل 200 ألف دولار. الآن لما بده يجي يجدد إقامته العقارية، وهي إقامة تجدد ليست إقامة مفتوحة، لما بيقولوا له لا أنت عقارك قيمته أقل من القيمة المطلوبة، معناتها أنت ما عاد بحق لك الإقامة العقارية. الآن شو بنكون إحنا عملنا؟ وقيس على هذه الحالة وعلى هذه المسألة مجمل المشهد التركي تجاه العرب والأجانب بشكل عام في تركيا. مسألة الانتخابات ما انتهينا منها. هي في الحقيقة بدأت المشكلة عند الحكومة من انتخابات 2019 المحلية يلي خسر فيها حزب الحاكم حزب العدالة والتنمية، خسر فيها اسطنبول وأنقرة وأكثر من بلدية كبرى. واضح أنه كانت القيادة التركية حملت مسألة اللاجئين المسؤولية الكبرى عن خسارة هي البلديات، بدل ما تحاسب نفسها وتشوف وين التقصير تبعه وشو سبب غضب الناخب التركي اللي كان يصوت لهم وبدأ يصوت للمعارضة. راحت حاسبت اللاجئين بالفعل وما انتظرت حتى الانتخابات القادمة. يعني اعتبارا من 2019 تم اتخاذ مجموعة قرارات لتضييق ملف اللاجئين والأجانب في تركيا، التضييق عليهم بشكل عام لدفعهم لمغادرة تركيا. هذا الكلام ربما العديد من الناس في ذلك الوقت من المقيمين في تركيا، من المقيمين العرب تحديدا في تركيا، ما لمسوه بأنفسهم لأنه كان عشوائي وسريع، تم تجميده لفترات معينة ببعض الأوقات، تسارع وكل الناس لمسته قبل الانتخابات بسنة. لكن كان في كتير قرارات ويتم التراجع عنها ويتم تبرير أنه تم اتخاذها بشكل خاطئ أو كذا أو ما راعت بعض الأمور، لكن بالفعل كان اتخاذ القرار بحد ذاته كان مقصود. كان الهدف هو البعد النفسي عند اللاجئ، عند الأجنبي، عند العربي المقيم في تركيا، بحيث أنه يعتبر أنه ما له مستقبل بهذا البلد ابتداء من الآن ويبحث عن بدائل. لكن مع الأسف الكثير من الناس ظنوا أنه لا، كالعادة كان في تبرير، كان في ربما اعتذار، كان في جوقة إعلاميين بتطلع وبتحكي وبتبرر وبتفسر بشكل غير حقيقي وبعيد عن الواقع. النقطة الأخيرة والمهمة جدا جدا هي شخصية أردوغان، الرئيس رجب طيب أردوغان. أردوغان من الأشخاص المعروفين بانعطافاتهم الحادة في السياسة. شو يعني انعطافات حادة؟ يعني أنا الآن أنظر لدولة معينة إنها عدو أو إنها خصم وأنتهج سياسات خشنة معه. بعد فترة معينة أنا محتاج أن يكون أعمل معه علاقة ود لأدخل بخصومة مع دولة أخرى، فمحتاج أني حيد هاي الدولة الخصم الأولى، ففورا وبدون أي مقدمات وبدون أي تدرج بيتخذ خطوات مفاجئة أو صادمة لا يبني جسور معه. الآن من حيث المبدأ بتشوف أنت الموضوع بالعكس جيد، يعني هي مرونة
ديناميكية، تحييد الخصوم أمر جيد إلى آخره. هذا مثال بسيط جدا جدا في السياسة، لكنه على أرض الواقع لما بتشوفه وبيتم تطبيقه على أصغر القوانين وأكبرها وأدق الأمور وأجلها، رح تلاقي الأمر لا تأثيره سلبي جدا جدا. يعني أنت ما فيك بليلة ضحاها كنت مقرر أنه أنا أخذ مسافة من مسألة معينة، والشعب حتى الشعب التركي نفسه متأقلم ومتكيف مع هي المسألة، فجأة أنت أخذت العكس تماما. هذا الأمر فيه تخبط، فيه فوضوية. لكن لما بنجي نحن لملف اللاجئين وملف الأجانب بشكل عام بتركيا، رح نلاقي المسألة لسه في لها بعد آخر. أنت فتحت الباب للاجئين لأهداف سياسية معينة بمرحلة معينة، نعم غابت هي الأهداف السياسية أو فشلت في تحقيقها، فما عدت محتاج تتعامل مع هذا الملف بنفس الطريقة. تمام، في كل الدول بيتم التراجع بشكل هادئ بشكل طبيعي، لكن أردوغان معروف بأنه انعطافاته حادة. يعني أنت بسيارتك لما ماشي بدك تلف وترجع رح تكبر كوعك، بينما أردوغان ما بيكبر كوعه. أردوغان معه بالسيارة، خلينا نعطي هذا المثال وهو مثال كتير كتير معبر، معه بالسيارة ركاب. لما أنت بدك تنعطف انعطاف حاد وما تعمل حساب الأشخاص اللي راكبين معك بهالانعطاف الحاد، أنت في عندك ناس وهن راكبين رح يوقعوا، رح ينزلقوا. هذا امر طبيعي جدا. الانعطاف الحاده ما هي شيء ايجابي ابدا. لكن اردوغان شخص براغماتي، بيحسب حساب الانتخابات بشكل كبير جدا جدا، وبيهمه جدا انه يستمر في السلطه من خلال الانتخابات. وبالتالي مع اقتراب كل الانتخابات استطلاعات الراي بتعطيه انه متراجعه شعبيته او المساله الفلانيه مزعجه او ما الى هنالك. ما بينتظر، ما بيبيت الموضوع، بليله ضحاها لازم ياخذ قرار مهما كان فيه من الظلم، مهما كان عدد الضحايا او مهما كان عدد المتضررين. الان هي النقطه. مع الاسف هي السياسه بشكل عام لاردوغان اعطت رساله خاطئه جدا جدا للعنصريين ولبعض تيارات المعارضه اللي عزفت كثيرا على وتر العنصريه ووتر كره الاجانب، لما كانوا يطلعوا ويقولوا انه السوريين احتلوا تركيا، السوريين تركيا، تغيير ثقافي، تغيير ديموغرافي الى اخره. اذا كان بعض الشعب استجاب لهي النداءات، الآن مع سياسات أردوغان أعطت رسالة لهؤلاء للناس اللي ما استجابوا لتلك النداءات العنصرية، أعطت رسالة بأنه لا، كان معهم حق وأنا كنت مخطئ وأنا كنت غلطان، وفعلا كان لازم ندير بالنا من موضوع الغزو والتغيير الديموغرافي وإلى آخره. فبالتالي المزيد والمزيد من الناس اقتنعت بصحة السياسة اللي بينتهجوها العنصريين ورموز العنصرية في تركيا. وشفنا كلياتنا بالانتخابات الأخيرة الرئاسية كيف أردوغان دخل بتفاوض مع رموز العنصرية في تركيا، وكان مستعد يعطيهم الكثير والكثير، وهو فعليا ما كان محتاج يعطيهم. أنا كان عندي تقييم قديم من تقريبا سنتين ونص أو 3 سنوات أنه الحكومة التركية حزب العدالة والتنمية قرر يسحب البساط من تحت المعارضة التركية، المعارضة اللي غلبت عليها العنصرية وغلب عليها استخدام ملف اللاجئين في استقطاب الرأي العام لمصلحتها ضد أردوغان. قرر أردوغان يسحب البساط من تحتهم، يتولى هي المسألة بنفسه، وبالتالي ما عاد بقي للمعارضة أي ملف يعملوا فيه أي إنجاز. وفعلا أردوغان ما كان عم يلعب، يعني كان فعلا عم ينتهج سياسة انه انا يلي بدي ارجع اللاجئين، انا يلي بدي رحلهم، انا يلي بدي ضيق عليهم ووصلهم لمرحله انه يحكوا مع حالهم بالطريق. يعني لهي المرحله وصلت الامور مع الاسف. والان انتم اللي موجودين في تركيا او يلي عم يسمعوا اخبار تركيا بيعرفوا لوين وصلت الامور. وصلت لمرحله كل يوم بيقولوا أسوأ من اللي قبله، كل يوم أسوأ من اللي قبله. مع الأسف الله يفرج عن الجميع، وإن شاء الله أزمة وبتعدي. بس أنا مع الأسف من الأشخاص اللي بهي المسألة تحديدا ماني متفائل. بقول لكم إنه يلي لساته موجود بتركيا وشايف أو متأمل إنه تتغير الأحوال للأحسن، لا تتأمل كتير ولا تبني على هي التوقعات أو هي التطلعات. إما تقبل الواقع على ما هو عليه وتكيف معه إذا كان عندك قدرة أنك تتكيف، أو برأيي من الآن رتب أمورك أنك تطلع من هذا البلد. حتى لو ما كنت جاهز بلش تجهيز نفسك من الآن. هي الوصية بتدخلنا للتوقع المهم جدا اللي بلشت أذكره فعليا. المشاكل في تركيا للاجئين للأجانب للعرب تحديدا رح تزيد يوم عن يوم، رح تستمر ورح تتفاقم. وبالتالي إذا كنت معني جدا أنك أنت تعيش براحة بال، برأيي تركيا لم تعد تصلح للعيش للأجنبي بشكل عام. إذا ما كنت حصلت على جنسيتها ما عاد تصلح. للأسف الكثير من الأجانب والعرب الحاصلين على الجنسية التركية أصبحوا يعيشون حالة رعب، لأن العنصرية ما بتفرق. مع الأسف العنصريين مجانين،
وشفنا الكثير من الحوادث. والسياسة الحكومية كما ذكرنا، طبيعة أردوغان المتقلبة، طبيعة سياسة الحكومة الفوضوية والمتخبطة تجاه كثير من الملفات، وحتى على يعني ملفات بعيدة عن الموضوع اللي عم نحكي فيها، هي مسألة الاقتصاد مثلا، بالإضافة للعنصرية اللي تتقصد وتستهدف العرب تحديدا. كل هاي العوامل بتجعل المعيشة بالنسبة لأي عربي مع الأسف في تركيا محفوفة بالخطر. فهل أنت مستعد للتكيف مع هذا الخطر؟ فهذا الأمر بيرجع لك. نقطة العرب تحديدا، أنا ليش قلت تحديدا؟ لأنه واحدة من النقاط اللي غاب عني إني أحكيها بالبداية، التركي مو بس عنده شعور قومي زيادة بيحملوا على أنه يمارس أحيانا بعض الممارسات العنصرية تجاه الأجانب، لكن أيضا عنده مشكلة مع العربي تحديدا. في نظرة عامة عند الكثير والكثير من الأتراك، بدون ما ندخل أغلبية ولا أقلية ولا نسبة ضئيلة ولا مبتورين، حقيقة لا، هي النظرة ليست نظرة مبتورين، ليست نظرة أفراد، هي نظرة قطاعات واسعة من الشعب التركي، ولا تقتصر على التيار العلماني. هناك قسم كبير من الإسلاميين والمحافظين عنده يتقاسم نفس النظرة تجاه العرب، وهي أنه العرب غدارين خونة، اللي عملوه في مع انهيار الدولة العثمانية أيام الشريف حسين بيتحملوا مسؤوليته، لأنهم هن بطبيعتهم غدارين وما بيستاهلوا أي فعل خير إلى آخره. خليني أختم لك إياها بعبارة واحدة، هي عبارة كوميدية، كوميديا سوداء. أنا بقول تركيا جميلة لكنها متزوجة من الوحش. بمعنى اللي عم يبحث عن يخطب تركيا، يتقرب منها، يخطب ودها، هو رح يشوف قدامه عروس جميلة لكنها متزوجة من الوحش، فمجرد اقترابه منها المصير رح يكون ربما شيء لا يحمد عقباه مع الأسف. وهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى إذا استفدتوا منه أو عجبكم أو عندكم أي تساؤل إضافي عن هذا الموضوع أو أي موضوع آخر بخص وجهات السفر والبلدان والإقامة وما إلى هنالك، اكتبوا لي في التعليقات. بشوفكم بفيديو جديد. إلى اللقاء.